السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي فسر حلمك مع علا. النهاردة بإذن الله هنفسر رؤية الطائرة الهليكوبتر في المنام. بالنسبة للسيدة المتزوجة، فإن رؤيتها لهذه الطائرة بتشير إلى أنها سيدة طموحة للغاية، متطلعة للأفضل دائما. وإذا رأت نفسها تركب الطائرة وترتفع بها إلى أماكن عالية، هي الرؤية بتشير إلى ارتفاع مكانتها بين المحيطين بها، ومركزها أيضا بين الناس سيعلو بصورة أكبر بإذن الله. إذا رأت السيدة المتزوجة أن الطائرة الهليكوبتر هبطت فجأة أو اصطدمت بالأرض، فإن هذه الرؤية يعني رؤية غير محمودة، بتشير إلى بعض المشكلات أو الأزمات تتعرض لها هذه السيدة، أو وقوع أزمة بينها وبين زوجها. وإن إذا رأت إن الطائرة تهبط فوق منزلها، فإن الرؤية بتحمل الخير، بتشير إلى الاستقرار حياتها العائلية وحياتها مع زوجها. ولو كانت السيدة المتزوجة حامل، فهي الرؤية بتشير إلى هي في آلام سوف تتعرض لها أثناء فترة الولادة، لكن الولادة إن شاء الله سوف تنتهي على خير. بالنسبة للبنت العزباء، إذا رأت الطائرة الهليكوبتر في المنام تهبط أمامها من السماء، هي بتدل على إشارة إلى علو شأن هذه البنت وحصولها على المال الكثير خلال الفترة المقبلة. إذا رأت السيدة المطلقة أو الأرملة هذه الطائرة هبطت بسلام دون أن يحدث لها أي مشكلات، تلك الرؤية بتشير إلى اقتراب زواجها من شخص سيكون وسيم الملامح، له مكانة عالية ومرموقة بين الناس، وقد تشير رؤيتها إلى استقرار حياتها أيضا. رؤية الرجل للطائرة الهليكوبتر في المنام، هي الرؤية بتدل على أن هذا الشخص قلق من أمر ما في حياته، أو خائف من أمر ما في حياته. والرؤية أيضا بتشير إلى بعض المصاعب أو الأزمات التي بيتعرض لها هذا الرجل في حياته. الطائرة الهليكوبتر في منام الرجل الأعزب، هي دي الرؤية بتدل على اقتراب زواجه أو تحقيق أمنياته التي بيسعى إليها لسنوات، وتحقيق أهدافه. أيضا رؤيته أيضا بتدل على الثقة الكبيرة في نفسه، قدرته على إنجاز المهام التي يكلف بها سواء في حياته العملية أو الاجتماعية أو الأسرية. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.